سلام سلام نا يوتيوب قناتي تخاتلتي كمل لكم لي كمي تكونوا زيابير مسكن انا بدعم سلاميه زلكم سلام الفقر لاخاتكم ناتمنكم سخم زلكم يرد حفتكم يعني يوتيوب قناتي حدش تدخلكم بزانا يدول الملكة سبسكرايب نقولكم بيتسابي يكونوا شير لايك كومنت خايترسوا مالتي بروحاتي انا خاخل كيزي لاخاتكم قطعمكم يخيلي لولكم حدشتي فيديوتات كزناقع لهم تخلكم لولكم ححيزة ممتعيك حماي مالتي بسخم كا سابسكرايب مقبر ايتحمو كلاتكم لذا فيديو زيات رئي لكم هزو عالم تناقرت تقرنيا نعي تردعني سامعكم مالتي تاقارو ارتراويان كلكم محواتي سابسكرايب ايترسو انا حدشت فيديوتات ححيزة ممتعيك حماي بدعم قرص للالو قرص للالو يا جاكيت شو قميلة نازعني اخو مالتي انا لما عندي فيديو كا به تيك تاك لا تزاوركم እዚያ ውሽጥ ኤልና ኸትኒ እዚያ ያልሐዘነትን ቪዲዮ እዚያ ሰሚዕና እንመለስ። ከድሃ ቤተሰብ መውጣት አይደለም ያሳፍረኝ። እግዚአብሔር ይመስገን እስከ ዛሬ ድረስ እድሜ ጤና ሰጥቶኝ ሰርቻለሁ ኖሬያለሁ። ግን እስከ መቼ ሰው ቤት እስካስቡት ማርያምን፣ በተለይ ደግሞ እንደኔ አረብ ሀገራት ያላችሁ ሴቶች እስከ መቼ ሰው ቤት እስከቆም ብላችሁ አስቡት። እስከ ራሳችሁን አዳምጡ። እስከ መቼ የሰው ሽንት ቤት እያጠባችሁ ትኖራላችሁ? እስከ መቼ የሰው ታዛዥ ሆናችሁ ትኖራላችሁ? እስከ መቼ የሰው ተላላኪ ሆናችሁ ትኖራላችሁ? እስከ መቼ የሰው ቤት እያጠባችሁ ትኖራላችሁ? እስከ መቼ የሰው ልብስ እያጠባችሁ የሰው ቤት ምግብ ሰሪ ሆናችሁ ትኖራላችሁ? እስከ መቼ? هذا فيديو سامعهم واني أخم بروحاتي حلف كل بتيك تاك رخيبية عزي خال حزنت مالتنا عبسدت نوي حامت عبسدت منبر نوي حامتات حق زراوة عبسدت للو خمسوات استردوا حزي تقدم يلو أي ردأكاي أرجيكم تقدم يلو أي ردأكاي كل نجر مالت مستل نورنا يكونتات ما عزديو سدت استمع ورا سدت تنصرصر سدت نوي حامت كتكبر كلخا شوي سدت اللي سمعك دخام نات دخم كاتخدخا انا بحكي بتلي ابز عرب هاجر نبر سوات مالتي سدت ما ازي سمعنا يمسلكن ولا جنزو ندحرسيب لي نقبر نيرنا الوعلنا بدن بغيرنا سريح ناسي لحاوي لحفتي لمندخون لسدرا لكوي نابلنا نزرزرنا يصنحنا جنزبنا ما ازي سمعنا يمسلكن لو حد خنكرك نحسب كلنا ديدي مسيك قدني يعني بقى ديدي مكاتي وأدخيمة بقى أتاي قبر له سدتي الكي مس حاسبك مالتي كوس وأتاي كان يعني اسك خمزة خخ قبر زعمت زي اسكم زي اسك قبر بقى زعمت زي تصنح لمن تاي بعلي للو مالتي وكلها هنا للو نقر سلو الخوني زعمت زي تصنح عين عش نسكي بقى خمزة أروح قبر شعوت عمت ودا كالتفات ودا تتحس تغني تتحزي حسو مالتي سيد عرب سريح حسي تنور حتى تتصو نسخة تجيزي جني عزر لي تجيزي عزر له ولا تعد مناونكم سقات هاور حيتو تصلخا كن زين ورح صرح مخ زين كحزين تجيزي بالطعمي القوي تجنزب جن اي تحزل كاي بتلي نايز عرب هاجر نماني مالتي بتلي نايز عرب هاجر يا درجه بركه يولك نلخل بركه سيولي او كلها انا لله سلن فلطو سلن استمروا بل تخال متن جن لبعلنا سيف كن قبري يبقنا مجمريا سدتኛ ሆንካ ብዙሕ ይርዳካይ ናይ በሐቂ በተለይለ በቃ ለቤተሰብ ለምናምን ትብል ተኾንካሲ መጀመሪያ አይርዳካ ለዓድኻ ክትነቅል ምስ ሓሰብካ ግን በቃ ታየለን ዓመት ዘማ ግድን ኩስኸኔኒ ካብኡ ዝዓመታት ላኸደ ይኸድሞ ተዓመታት ናበዝሐ ይኸድ ትትሕዝትኻ ምንም ለይብልኻ ደትኾን ካብኡ ከኣታይ ትኾን ዋ ክንዲዚ ዓመት ተቐሚጣ ክበሃል ክንዲዚ ዓመት ተቐሚጣስ ከምዚ ለይ ግበረት ክበሃል كندزي عمت تقميطس كمزي لي بالله كميله زخل عمت تقميطس خمزه لي كور كخد زخل عمت تقميطس مريت لي بالله خد شو مريت تجزي خا مريت تجزء مريت اندحر جزي خا جزات تبل جزات تسرحو جزا مس سرح خيو كندي عمتات يلوسلكا زي بافكا قليل نجر تند سرحه سوات مالتي شعو كندي عمتات تجبر جزا مس تسرحه اقحت تبل اقحت مستجزا خا كالي نجر واي كمزي اخو الصف مشارف هيك شعو تايكون له عدم خاي عزر له عدم أنا يقولين استيت خاي عزر له مالتي عدم خاطي بتصحي خد مالتي سلازي نهاية سدة نجر مريو أي ملي بزخانة جن نسخة بلتها خالة متن
بلتخاله متن ندمع الخا سيف كتقبر لك كافتا مجمر تخن بتلي أتنجايش نيخن جانا حدش تسدتني تلخون كن بتلي بزه هذه جزء سرح تري اللي خنيج خن سعودي عزيل تدخمه ولا التدخم يكون ولا شح أرش سريح ولا حمش تميت سريح ولا شمن تميت سريح نفس خسيف قبري زعد ذي بقى مع زيه لا ساس إيه كالخد نويح عمتات كتوصر كل خمس سدات نويح عمتات توصر تلخا نتسمع كاخد نادخل كاخد تعنا خانة وقصة كاتخد أو سدسي ولا تعنا خونا وقصة كاخد خد ولا أكلت كونا تدخم كاخد خد سدتنا نصرصر كاي خد لي مسولي خاتمسل سلازي بتلي ناتن حزلت سدت كن حواتي تنكري لكن دو على خنسي كتكبر هيك كن مع جزي لو على خن تنكرتها تخونا نيكن مع الخن جنزبكن سيف كتكبر هيك باك تلو هزح مالتي قديت عندي الولد خاص سدد جدن نديو سدراوي سي سدرا خاطر سني كمال الوزح برسنت لو على خن كتكبر هيك باك مالتي لو على خن كتكوناي يقباكن كتكون زي يقباكن بتلي كالو حدثي سواء حيزن منامن أفكرن بعلتن جزا فرشن تقبلن بزح نجر شفينا مالت توفكريته فكرة مالت اللي خونسي تودس بيان سفكر كنسي تودس كجبر اللي بقى نجر يجبرسو السخ فرشكي نسخي جزا خريت خاريخ نسخ ندحرنا مجو خيلكي نسخي بزح نجر جيركي تسوس ندحر تقبلكي سي سخست هاي يخوان أو سدت سيجمر أو سدت أفكار محاز أو سدت فرش كام مسود مرخاب أو سدت مفرش كام مسود خوف مبال عبي خسارة خويني لسمعنا خمعنا مالتي بناتي حسب وصود بتلي كفتو لحواتي أو سعود عرب عبي خسارة في وقتكن تجبر الله لا ما خن سرح خن جنزبكن أي تفكر مالتي خوني جن على ما خنا قدمه جنزبكن أكوا مجمع راسي أنس كم زي أحاسي ومتخو عدمو تالا حسب كواس نشتي أحسب كايو كل نجاري خون مالتي خوني كل نجار تسخي خمالتي خوني بيانس بعد الخيل نسخلاف تودي لي تصبيلو درجة مسلت حقيقة ولا فكر كي تترخب توصخ تقريولي كن نسخ من نجار لي بالخي قاشة خوين خان عاتقا مسودي منامن تراخي يمكن فأركن أنا بس حاسة على الرأي مالتي صح نقول أنيس كن عد خنت خدا تود خا يرحقك لما تاي نسخي على ما خليت فدي تنكر لي كون كقال جري لحسب ولا بالفقر تراخيكم عميل كيو بقى أفكر كيو بعد جزء يكون أنا من عميل كي لا سدت مسيح مجمرتها سدت لمساتكي كتجابري جبأك مالتي حفتيناتي هنا قصي لخا أزي لا سنة طبعت ناير ترى لي فلت أسابي لي بس حسابي الفلت درامات هاتهم يكتاتر ينيرة بقولت بتعمي أزي أدستولاني لأن سنة طبعتها أوساس جيتي خاو دبي ناتنا جرت لقطه فيديو له نسخة بتعنا أخم ليلانا حنقولات بق كم ليل لنا جرس سوات كاسمي يبتع مخا حزينة كل تجزي مرأي زاوية إحنا نبتع محزينات النمالتي وزيني أو تناقرت تنسمع. أي مودة أتعزع أبويا ولد النمالتي لو معتي سجا سهلة لم يحلف لدني سجا سهلة حجي إمباسي إرتراي خير له كلكم إرتراي ጉዳይኩም ትፈጡ ይኹም ስድነትኩም ትፈጡ ይኹም ኣብ ሚድያ ወጪኹም ትገብርዎ ነገር ትፈጡ ይኹም እዚ ዱባዩ ካኣቱ ከለኹ ካሜራ ሲኢሎም ነኦም ኣብ ሙለር ፋሽን ኣለኹ ሕጂ እንተ ደኣ ንብረተይን ፓስፖርተይን ዘየምፂኹሞ ሕጂ ላይፍ ክወፅእ ኣነ ክልተ ደቂቕ ዕድል ሂበኩም ኣለኹ ፌቨን ሳህለ ሓፍትና ሓሚማ ኣብ ሕማቕ ኩነታት እያ ትርከብ ዘላ ስለዚ ብሙሉኣትኩም ናይ ፌቨን ሳህለ ቪድዮ ኣብ ላይፍ ከምዚ ሸር ጌርኩሞ ዘለኹም ብሙሉኣትኩም ኣውፅዎ ናይ እምሮ ንእሽተይ ናይ እምሮ ፀገም ጌራ ኣላ أتي باسبورتي يطفئ قالت بلون نبرت باسبورتا رخيبو مولو زفلت محازتي علوا محازاي باسبورتا رخيبات الله ترخيب له باسبورتا كحزوا غناي كقالون مالتي كحزوا يكقالون بقات سنه طواويت إرترايا مالتي زحفتنا إرتراويت እግዚአብሔር አምላክ በሕይወት ይወርደላ ግን በጣም حزيناتن ወላሲ ዝገጻ ተበላሽያ ወላ ዝገንበራዚ ከይዱ بتعمل تبلاش على مسل مسيلة سلرأخوا بتعمل حزينة مالتي بزحت سوات كعب بتعنا عمسيلوهم بتيك توك بتلي بزحت صرفي يصحفوا نيرم بزحت يصرفوا نيرم سلازي بتعنا أخم ليلة كتفولت يجبوكم كنت صرفي بأني ولا لخون يخون تسحات الطلول التنجرك أنا ويركم تجارحوا هيلا تتصرفوا ورقة عب حمام للسو بحمام كتمتحي بالخير بحمام
እንትን ክትብል የብልካይ ማለት እዩ እግዚአብሔር አምላክ ሙሉእ ምሕረት የውርደላል في بحفتنا ማለት ኣብ ዓረብ ሃገር ለለኸን ኣሕዋተይ ማዕረይ ከማይ ከዓ ንጎብዝ ንበርትዕ በተለይ ገናትን ብዕድመ ኸነናእሽቶን ለለኸን ቆልዑት ክትጎብዛ ክትበርትዕ ዓይነታቱ ከም ኩነታቱ ክትኾን ስለለለካ ስደት እንድሕር ደኣ መፂኹን መጀመርያ ስደት ለምፀክን ነገር ክትገብራ ይግባእክን ማለት ብዙሓት እኒአኽን ኣሕዋተይ በቃ ተፈቂድክን ወፂኽን ትጠንሳ ጠኒስክን ከዓ ፅባሕ ንጎ ሓግዙና ላው ሶሻል ሚድያ ወፂኽን ሓግዙና ባ በይዛኻትኩም ተፀግምና ደይምሱል ትመስላ ኣይገደሰክን መጀመርያ ሲ ንስኽን ባዕልኽን ርእስኽን ዶ ትኽእላ ለባዕልኽን ቢያንስ ሙሉእ እኮ ይስኽዕልካዩ ኩሉ ነገር ማለት ይኾነ ዝኽኣልካዩ ንእሽተን ሕዚ ንኣብነት ሓንቲ ጓል ናብ ስደት ክትመፅእ ከላ ናብ ስዑዲ በቃ ዝኾነ ነገር ምስኣና ኢና እኮ ናብ ስደት ንመፅእ ዝኾነ ነገር ምስሊ ጎድለና ኢና ናብ ስደት ንመፅእ እምበይ እንድሕር ኩሉ ነገር የሊና ዓድና ስለውዚ የመፀናይዎ ከምዚ ድኳን ከውፅእ እየ ኢል ክትሓስብ እንድሕር ነይር ክልተን ድኳን ዝኾና ገንዘብ ምስኣንኪ ክመፅእ ይኸዩ ፀጉረይ ተውፅእ እየ ልብል ሓሳብ ዝኾነ ነገር ሱቕ ናይ ባዕለይ ሱፐር ማርኬት ናይ ባዕለይ ዝኾነ ነገር ሲ ናይ ባዕለይ ከውፅእ እየ ኢልኪ ምስሊ ጎድለክ ወይ ምስሊ ሰኣንኪ ክትመፅእ በይ ፎቲኻ ይኾነ ወይ መሪፅካ ይኾነ ንምፃእ ንምንታይ ግን ክሓልፈለይ ክሰርሕ ናይ ባዕለይ ልብሎ ነገር እስክህልወኒ እኒአዎ ወይ መሳርሒ ሒዘ ለዓደይ ክምለስ እኒአኒ ኢልና ንመፅእ ስለዚ ዝረሓሰብናዮ ነገር ቢያንስ ዝነኣሰ ነገር መስሓዝክን ኣፍቅራ ንእሽቶን ነገር ንባዕልኽን ሂወትክን ምሰደላደልክን ክትወልዳ ይግባእክን ክትፈቕራ ይግባእክን ማለት እዩ ብሩኻተይ ናይ ሎማ ሓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ብቐፃሊ ቪድዮ እስካብ ንራኸብ ባይ ባይ ሰብስክራይብ ካግበሩ